كان في فار صغير وخفيف بيجري ويلعب ويدخل جحره بسهولة. كان اسمه تيمو، لكن من كتر حبه للأكل كان بياكل كل حاجة قدامه، جبنة وعيش وحبوب، وكان دايما بيحب ياكل لوحده من غير ما يشارك مع حد. كانت الفئران التانية تقوله يا تيمو سيب شوية أكل لغيرك، بس هو كان بيضحك ويقول أنا أكل زي ما أنا عايز، أنا عارف أنا بجيب الأكل إزاي. وكان دايما يطمع في الأكل كله لوحده. وكل يوم تيمو كان بيتخن أكتر من كتر الأكل، وبطنه كانت بتكبر أكتر وهو مش واخد باله. وفي يوم سمع صوت حركة وخاف حد يجي ياخد الأكل بتاعه اللي هو محوشه. تيمو جري بأقصى سرعة ليه ناحية الجحر، حاول يخرج بكل قوته، بس للأسف مفيش فايدة. الجحر صغير وهو كبر. تيمو قعد جوه خايف وندمان، وقال لنفسه طمعي هو اللي عمل فيا كده، من كتر ما بحب الأكل أديني هتحبس معاه باقي عمري. بعد شوية الفئران التانية رجعت وساعدته ووريته فتحة تانية أكبر، وتيمو اتكسف من اللي عمله معاهم وقال لهم لولاكوا أنا كان زماني لسه محبوس. ومن اليوم ده تيمو اتغير وبقى ياكل على قده، وبقى يشارك كل أصحابه، وعمره ما نسي الدرس إن اللي ياكل لوحده يتعب، وإن المشاركة فيها بركة.